أهلا بكم. النهاردة هنتكلم عن أهم الأدوية والعلاجات الشائعة جدا للكحة الناشفة والسعال الجاف. ولكن قبل ما نتكلم في أي حاجة لازم نعرف إيه هو السعال. فالسعال هو رد فعل طبيعي يقوم به الجسم للتخلص من أي أجسام غريبة أو مخاط في الحلق، وهذا الطرد المفاجئ والقوي للهواء من الرئتين ينظف مجرى الهواء من أي عوالق ويقوم بحماية الرئتين من الجسيمات التي تم استنشاقها. أنواع السعال: السعال الغير المنتج أو السعال الجاف ذو الكحة الناشفة، والسعال المنتج ذو كحة بلغم أو مخاط. ما أسباب الإصابة بالسعال الجاف؟ تتعدد أسباب الإصابة بالسعال الجاف أو الكحة الناشفة، لتشمل وجود عدوى فيروسية في الجزء العلوي من الجهاز التنفسي، التهاب الحنجرة، التهاب الحلق، التهاب الجيوب الأنفية، الربو، كوفيد 19، الحساسية، سرطان الرئة، ارتجاع المعدة، السعال الديكي. نزول إفرازات سائلة أو مخاط من الجزء الخلفي من الأنف إلى الحلق يؤدي إلى تهيج الحلق والإصابة بالسعال، وهو ما يسمى بالتنقيط الأنفي الخلفي. المواد المهيجة مثل دخان السجائر ودخان المصانع وعوادم السيارات والأتربة والمواد الكيميائية. أعراض السعال الجاف: تتسم الكحة الجافة بالخصائص الآتية: الشعور بدغدغة في الحلق، عدم خروج بلغم مع الكحة، عدم وجود صفير أو احتقان مع السعال، انزعاج وقلة نوم. قد تستمر الكحة الناشفة مدة أسبوع أو أسبوعين، وعادة ما تتحسن الأعراض بعد ذلك. ولكن إذا استمر السعال أكثر من 8 أسابيع في البالغين و4 أسابيع في الأطفال فيعد السعال مزمنا. يساهم أيضا بعض الأدوية والطرق الطبيعية في تخفيف السعال الجاف وعلاجه. منها: 1. العسل، وهو يساعد على تطهير ممرات الهواء من المخاط، وهو من أهم الأدوية الطبيعية الفعالة للسعال، ويمكن أن يساعد أيضا في تلطيف التهابات الحلق، وهو فعال ويقلل من الالتهابات التنفسية، ويقلل أيضا من السعال أثناء فترة الليل، ويحسن النوم. يمكنك تناول العسل بمعلقة صغيرة عدة مرات في اليوم، أو ممكن إضافته في الشاي أو الماء الدافئ للشرب. ولكن نخلي بالنا، ممنوع إعطاء العسل للأطفال أقل من سنة، لأنه ممكن يسبب الإصابة بحالة نادرة ولكنها خطيرة من حالات التسمم الغذائي لدى الأطفال. وممكن يسبب الإصابة أيضا بمتلازمة الطفل الرخو، وذلك بسبب ابتلاع السموم البكتيرية اللي ممكن تكون موجودة في العسل. رقم 2: المضمضة أو الغرغرة بالماء والملح. تفيد الغرغرة بالماء والملح في تقليل الكحة الجافة الناجمة عن التهاب الحلق. فالملح هنا يساعد على إخراج المخاط من الأنسجة المتورمة والملتهبة، وتساعد الغرغرة بالماء المالح على تخفيف احتقان الحلق. رقم 3: أجهزة ترطيب الجو. تساعد في تهدئة السعال الجاف في الليل، فهي تعمل على تلطيف الممرات الأنفية والتهاب الحلق وتخفيف السعال الجاف. رقم 4: أغذى حمام دافئ، فهو يساعد على علاج السعال وتخفيف إفرازات الأنف. وحمام البخار يساعد أيضا في تخفيف السعال، ليس فقط من نزلات البرد ولكن أيضا من الحساسية. رقم 5: الزنجبيل، وهو واحد من أفضل الأدوية والعلاجات الطبيعية لعلاج السعال الجاف، ويساعد الزنجبيل أيضا في استرخاء وتهدئة عضلات الشعب الهوائية بسبب خصائصه المضادة للميكروبات والبكتيريا. فهو يحتوي على مركبات نشطة مثل الجنجرول، وهو قادر على قمع مجرى الهواء، والذي يمكن أن يؤدي إلى ظهور أعراض الربو. يمكن استخدام شاي الزنجبيل، أو يمكن نقع الزنجبيل أيضا في الماء وإضافة العسل معاه هتخلي الفايدة أكبر وأفضل للكحة الناشفة. ولكن يجب عدم الإفراط في تناول الزنجبيل، فقد يسبب اضطراب في المعدة وحرقة وإسهال. رقم 6: الزعتر، حيث مادة السيمول الموجودة في مستخلصات الزعتر تعمل على تخفيف السعال وتلطف الحلق والفم، وتعمل على استرخاء الشعب الهوائية. يمكن صنع شاي الزعتر عن طريق نقع 3 أو 4 معالق من الأعشاب المجففة في 250 ملي من الماء المغلي، ويمكن إضافة العسل معه لتخفيف السعال. ملحوظة هامة: لا يجب استخدام زيت الزعتر العطري، فقد يتسبب في انخفاض خطير محتمل في ضغط الدم. رقم 7: أعشاب المارشميلو الخطمي، هو نوع من الأعشاب يستخدم في شراب السعال، وفيه موجود أقراص أيضا لتهدئة السعال الجاف. وجدت دراسة أثبتت أن أعشاب المارشميلو علاج فعال لتهدئة الحلق
وتقليل التهيج الناجم عن السعال الجاف، كما أن جذور المارشميلو لها خصائص مضادة للجراثيم. رقم 8 النعناع، وهو يحتوي على المنسول الذي يساعد على تخدير النهايات العصبية في الحلق التي تتهيج بسبب السعال، مما قد يخفف الألم ويقلل من الرغبة في السعال. يساعد النعناع أيضا على تقليل الاحتقان، حيث يمكن تناول مستحلبات النعناع أو شاي النعناع. إذا كنت تتعامل مع السعال الليلي فإن شرب شاي النعناع قبل النوم مباشرة سيكون مفيدا للغاية. أما بالنسبة لأدوية السعال والكحة الخاصة بالكحة الناشفة والكحة ببلغم أيضا، أنا اتكلمت في فيديو سابق عنها بالتفصيل، وهتلاقوا رابط الفيديو فوق وهتلاقوه في الوصف تحت. وفي النهاية يا رب يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش الاشتراك في القناة، ونشوفكم دايما على خير.